السلام عليكم الوليدات، نتمنى تكونوا في احسن الحالات ديالكم. دونك في اطار اننا كنكملوا ونشرح ديال لي بارتي كي سون ديفيسيل في ليكزامان ناسيونال. دونك اليوم اختاريت لكم اون بارتي ديال لي ترانسفورماسيون بلان اللي هي اكيد كتكون في ليكزامان ناسيونال فاش لي نومبر كومبلكس. كتبان صعيبه ولكن غنحاولوا ان شاء الله نفسروها ونخليوها ان كونسيبت اللي سهل بالنسبه لكم. Donc, on va commencer par la première transformation plane, il y a la translation. D'accord? Donc, تبع معايا مزيان الله يرضي. قبل ما نبدا لا ترانسلاسيون، قبل ما نبدا لي نوم كومبلكس، يعني ليكريتور كومبلكس ديال لا ترانسلاسيون، غادي نفكرك بعدا ياك هاد لو كونسيبت اول مره شفتيه في الترم. داكور؟ اشنو كنتي كتقول؟ كنتي كتقول بي ياك صورة أ ياك بالإزاحة داكس المتجهة باغ اكزومبل سي. اش كتقول هادي؟ اش كتعني؟ ياك هنا الله يرضي عليك الأصل كيكون عند النقطة الثانية، الأصل كيكون عند النقطة الثانية، الأصل ديال المتجهة يعني أن المتجهة أ بي كتساوي المتجهة سي. أول مرة تناولتي الكونسيبت ديال الإزاحة تناولتي بهذا التعريف، وهو التعريف نفسه اللي غادي نستعملو هنا. فوزالي فوا هادي اش كانت كتعطيني؟ بيان سور كانت كتعطيني رباعي ياك متوازي الأضلاع. دونك كتعطيني ان باراليلوغرام أ بي دي سي ياك عبارة عن متوازي الأضلاع. تبع معايا مزيان. تخيل معايا أن هاد لو كونسيبت هذا هي اللي غنستعملها هنا، وغنلقى ليكريتور كومبلكس ديال لي نومبر ديالاش ديال لا ترانسلاسيون. واش ما دارك شي حاجه صعيبه؟ نو ماشي شي حاجه صعيبه. دونك شنو عندي هنا؟ ام اي ان بوان دو بلان دافيكس زد. مزيان، كنا هنا كنعطيو احداثيات ياك هنايا غادي نعطيه لاحق زد افيكس زد. غنعطيه شي 1 بلس اي 1 موان دو اي 3 بلس اي شي حاجه بحال هكا. دونك جي كيلكو اش قال؟ امبريم l'image de M par la translation T. ياك de vecteur U. C'est le même concept. هذا اش كيولي في l'origine ديال le vecteur. هذا كيولي في l'extrémité. C'est-à-dire donc ceci ياك signifie que اش قلنا M imprime le vecteur M imprime égale au vecteur U. هذه écriture vectorielle. خاصني ندوز l'écriture اللي هي كومبلكس. اش كتعني هذه؟ كتعني بان لافيكس ديال لو فيكتور ام بريم ايغال ا لافيكس ديال لو فيكتور او. داكور؟ هذه اش كتعني؟ اشنو كتعني لافيكس ديال لو فيكتور ام بريم؟ كتعني باغ ديفينيسيون هي زد ام بريم moins zm égale zu. مزيان؟ شوف اش كندير، خلي zm بريم هنا égale zu ياك بلس zm. داكور؟ غادي نمشي اش غادي ندير هنايا؟ كل حاجه نعطيها لافيكس ديالها zm بريم. اش قال لي؟ زد ديال ام بريم قالوا لي هو زد بريم، نسميه زد بريم ايغال زد ديال او. اش عطاوه هو 3 موان اي، ها هو اللاحق ديال ديال 3 موان اي. لا فيكس دو او دو فيكتور او هو 3 موان اي. انا عوضتو باش 3 موان اي. زد ام غنعوضو باش بلا فيكس ديالو ياك لا فيكس ديال ام سي زد. ياك هذه اللي لقينا هنا ياك هو التخريج ديال السؤال اللي كيقول لي دوني ليكريتور كومبلكس ديال لا ترانسلاسيون. هذه هي ليكريتور كومبلكس ديال لا ترانسلاسيون. دونك ça c'est l'écriture complexe ياك de la translation T ديال اللي عندها لو فيكتور او. داكور؟ كيجيو من بعد هاد لا كيسيون ديال ليكريتور كومبلكس
كيعطيك بحال شي ابليكاسيون داكور ابليكاسيون اش كندير على بلاص دو زد بريم كيعطيوك شي بوان على بلاص دو زد كيعطيوك شي بوان اخر شنو هما لي بوان اللي عطاونا هنايا déterminons la fixe du point B l'image de A par la translation U بلاتي نمشيو نكتبوها داكور اش قالوا لي B ياك l'image ياك de A par T, la translation T du vecteur U. هذه اش كتعني؟ اش قلنا؟ السهم ملي كيبدا l'origine ديالو كيبدا من النقطة الثانية. d'accord؟ c'est-à-dire quoi? Le vecteur AB اش غيساوي ليا؟ le vecteur U. مزيان؟ هو نورمالمون راه جي يعوض غير هنايا. هنا باش غادي غنعوضو بزد بي وهنا غنعوض بزد ا داكور ولكن نوريك كيفاش كنديروها من الاول ماشي مشكل نعاودو نكتبوها ياك شنو هي هذه هي زد بي موان زد ا ايكال زد او ياك الوغ زد بي ياك ايكال زد او بلس زد ا دونك الا لاحظتي معايا هذا غادي نعوضو هاد لو بوان الاول بالليماج داكوغ غنعوضو بليماج وهذا غنعوضو بلو بوان اللي درت ليها ليماج دونك هنا غادي يكون ليماج وهنا لو بوان اللي درت ليها ليماج ها هي داكوغ دابا شنو حنا شنو بغينا شنو هو المجهول هنايا الله يرضي عليك ماشي ديما غادي نعطيك ديتيرمينا لا فيكس ديال زد بي نقدر نقول ديتيرمينا لا فيكس ديال زد ا المهم هاد لا فراز هادي ديال لا ترانسلاسيون خاصك تعبر عليها بهادي عاد من بعد دوز تبدا تدخل لي نومبر كومبلكس عاد تشوف ديك الساعه شنو اللي مجهول واش ليماج ولا النقطه اللي درت لها ليماج اولا يقدر شي مرات يعطيوك لا فيكس ديال لو فيكتور دو ترانسلاسيون هو لو ميم بغينا نجبدو ليه شحال لا فيكس ديالو داكور في الغالب غادي يعطيونا غير مجهول في هذا داكور سي بون هنا عطينا حنايا زد بي اجي نلقاو زد دو بوان بي زد او هي شحال زد او c'est-à-dire la fixe du vecteur U ها لو فيكتور U شحال لا فيكس ديالو 3 موان اي عوضها سيدي 3 موان اي هي نورمالمون راه هي هادي مزيان زد ا فين هو بلس 1 موان اي ياك دونك زد بي هي شحال 3 بلس 1 هي 4 موان اي هي شحال موان 2 اي donc on a déterminé la fixe du point B qui est l'image de A par la translation U d'accord donc pour récapituler أول حاجة خاصك تعرفها الله يرضي عليك هو هاد لا فراز اللي فيها لا ترانسلاسيون ياك كيفاش تحولها لاش لإيغاليتي فيكتوريال داكوغ التعبير اللي فيه المتجهات ومن المتجهات غتحول ليكريتور كومبلكس وديك الساعه نلقى ليكريتور اللي بغاو هما في الكيسيون الاولى ومن بعد راه غادي يعطيوك غير السؤال ياك غيعطيوك ان بوان اللي هو ليماج ديال ان اوتر وغتحاول تلقى سوا ليماج ديال لو بوان سوا تلقى داك لو بوان لوتر اش غتلقى لهم بيان سور تلقى لهم غير لا فيكس شحال كيساويو شحال اللاحق ديالهم 1 زائد اي 1 ناقص 2 اي 2 اي 3 اي متفقين سي سولا ليكزارسيس دونك ها ليكزامبل نتمنى نكون جي بيان سامبليفي هاد لا نوسيون دو ترانسلاسيون on revient tout à l'heure pour entamer l'homothétie donc revenons à notre partie ياك دابا غادي نكملوا ce qu'on appelle l'homothétie اللي هو التحالف donc M' est l'image de M par l'homothétie de centre oméga et de rapport K. أول حاجة خصك تعرف هذه d'une manière vectorielle اشنو تتعطي. D'accord? Donc ديما نبدا ب M'. نبدا بعدا بأوميغا. هذه عقل عليها مزيان. C'est oméga M', c'est-à-dire oméga M' égale oméga M. نبدا بالصورة هي الأولى عاد
العدد اللي بغيت ليه ليماج ديالو وهنايا راه لو رابور ك داكوغ. دابا غنديفلوبي هادي ملي غنديفلوبيها اخر حاجه غتخرج ليا داكوغ ملي غنكتب زد ام بريم اون فونكسيون دو زد ديال اوميغا و زد ام تما لقيت سكون ابل l'écriture ديال l'homothétie l'écriture complexe de l'homothétie. donc هادي اش كتعني اش قلنا قبيله سي زد ام بريم moins z oméga ديال لو سونتر égal k ياك هادي اش كتعني z m moins z اوميغا. مزيان هادي هي الاولى باش غتبدا عاد تبع هادي الله يرضيك. مزيان هادي اش كتعطيني z m prime égal k fois z m moins z oméga plus اشنو plus z oméga. مزيان وديك الساعه عوض اش غتعوض غيكونوا عاطينك z اوميغا وغيكونوا عاطينك ك. ملي غتعوضهم ياك هذيك هي ليكريتور كومبلكس ديال لوموتيسي. دونك هذه هي ليكريتور complexe de l'homothétie. D'accord. وراه هاد لا كيسيون راه ليكريتور كومبلكس ضروري من بعد يعطيك ابليكاسيون بحال كيف درت لا ترانسلاسيون. شوف لا ترانسلاسيون لوموتيسي سي لا ميم شوز سي لا ميم شوز. غير قبيله هنايا كتكون هاد لو فيكتور ام بريم ايغال لو فيكتور لا راح كتكون لا ترانسلاسيون كيكون عندها ان فيكتور هادي اللي ديفيني بار ان سونتر اي ان رابور ك. داكوغ ولكن سي لو ميم كونسيبت. الاخرى بحال غادي تحيد هذا وبلاص اوميغا كيكونوا دو بوان هنا ان بوان وهنا ان بوان. داكوغ كنجي هنايا من بعد كيعطيوني ابليكاسيون لابليكاسيون شدها وعوضها هنايا ليماج غتعوضها هنا لو بوان اللي بغيت ندير ليه ليماج عوضو هنايا هذا عوض لو سونتر وهاد كا ياك راه هو لو رابور غادي يكون عطاوه نو هادي كاين شي حاجه كيبقى هنا لا سي بون زد اوميغا تعوضها هنا وهنا عوض لو بوان اللي بغيت ندير ليه ليماج. دونك اجي هنا déterminant la fixe du point S l'image S l'image donc فين غادي تمشي l'image فين غتولي في بلاصه Z امبريم. غادي نجي غادي نقول on a ياك Z imprime égale K حيت لا ميم اوموتيسي باقي خدام في لا ميم اوموتيسي. سمحوا لي Z oméga plus Z oméga. D'accord. Donc, finir l'image. S ou l'image. Donc, à la place de Z M prime, je vais ZS. K, je vais ou 3. ZM هو le point ياك اللي باغي ندير ليه ليماج فين هو R. donc هو Z moins Z oméga وشنو هو لا فيكس ديال لو سونتر. شنو هو لو سونتر هنا هو Z U. مزيان Z oméga شنو هو لو سونتر هو Z U. دابا غنبدا نعوض حنا شنو باغيين لا فيكس ديال S. داكوغ يقدروا يكونوا في حاله اخرى باغيين لا فيكس ديال R. مزيان دونك في الغالب هذه المعادله هذه ياك غيكونوا طالبين لينا فيها غير مجهول واحد غادي نمشيو نحددوه لي دو زوط غادي يكونوا معروفين. داكوغ دونك زد ار فين هو دو اي زد او اللي هو لا فيكس ديال لو سونتر هو 1 بلس اي زد او 1 بلس اي. مزيان donc 3, 2i moins 1, 2i moins 1 moins i plus 1 plus i.
غير مع الحساب هنا 2 اي موان اي هي اي ملي غنضربها في 3 غتعطيني 3 اي موان زا غنضربها في 3 غتعطيني موان 3 بلس 1 بلس اي دونك لا فيكس ديال لو بوان اس 3 اي بلس اي هي شحال هي 4 اي موان 3 بلس 2 هي شحال هي موان 2 نعاود الحساب 2i moins 1 plus i, donc il y a 3i moins 1. D'accord? 3i fois 3. Non, c'est pas 3i. Donc 2i moins i, il y a 1. Il y a 1i, oui, il y a 3i. 2i moins i, il y a i. Bref, 3, il y a 3i. Moins 1, 3, il y a moins 3. Plus 1 plus i. 3i plus i, il y a 4i, moins 3, donc c'est bien. Donc, quand il y a la partie, il y a comment on détermine d'abord l'écriture de l'homothétie, l'écriture complexe de l'homothétie, ou qui va dire l'application, c'est-à-dire comment trouver la fixe d'un point qui est l'image d'un autre point par la même homothétie. Donc, on revient tout à l'heure pour terminer la partie. Donc, revenons à la fin de notre partie. Donc, on va faire la clôture par la dernière transformation plane qui est la rotation. Donc, tout d'abord, la phrase, il signifie quoi en termes de rotation? اسمعني الله يرضي عليك مزيان. هاد اللي غنكتب دابا هي أكثر حاجة خصك تعقل عليها في هادشي كامل، حيت هي لا clé. Imprime est l'image de M par la translation R de centre oméga et d'angle θ. اسمعني مزيان. هذه كتعني Z imprime moins Z oméga اللي هو le centre égale exponentielle I θ, d'accord, exponentielle I θ ياك Z M ديما كنبدا بليماج moins Z oméga. مزيان كنديفلوبيها شويه ماشي بزاف كنخلي زد امبريم هنا وكندي زد اوميغا للجهه ياك اون فوا كتكتبها على هذا الشكل هذا هو الشكل اللي كيكونوا باغيين في ليكزامان ناسيونال بلس زد اوميغا وهذه سابيل ليكريتور كومبلكس ديال لا روتاسيون. هذه هي كل ترانسفورماسيون بلان عندها écriture complexe ديالها خاصك تعقل عليها مزيان لان هي لا كلي ديال لا كيسيون سويفون. هذه سي l'écriture ياك complexe de la rotation R. D'accord? هنا لاحظ معايا هنا ما عوض 3 اوميغا لا تيتا لا والو خليتهم عاديين. علاش؟ حيت لانفورماسيون اللي عندنا في لو ديبار ما فيها حتى شي افيكس. داكور؟ الا دوك في ليكزامان ناسيونال دوك زد اوميغا باغ اكزومبل 2 اي سي راهو 2 اي 2 اي. عطاوك زد 1 باغ اكزومبل 1 بلس اي سي راهو سيدي 1 بلس اي. داكور؟ داكشي اللي عطاوك ديرو هي ليكريتور كومبلكس زد ام بريم وزد ام ما غيعطيوهمش مزيان. ليكريتور كومبلكس ضروري تكون زد ام بريم وزد ام غادي يعطيوك لو سونتر وغادي يعطيوك تيتا كتبهم ياك. وما تنساش الله يرضي عليك هذه مهمه بزاف انا غادي نستعملها لهيه ليكسبونون هذه ليكريتور اكسبونونسيال ياك. فكر معايا الله يرضي عليك مزيان. اكسبونونسيال اي تيتا راه هي كوسينوس تيتا ياك كوسينوس تيتا بلس اي سينوس تيتا. بحال دابا الا عطينا التيتا بي على جوج هنا غنديرو بي على جوج حيت غادي نستعملوها هنايا. هذه ليكريتور اكسبونونسيال. شوف اكسبونونسيال اي بي سور 2 بحال دابا هنا كانت بي سور 2 غتشدها تحسبها لراسها تقول افيك اكسبونونسيال اي بي سور 2 هي شنو؟ هي كوسينوس بي سور 2 بلس اي سينوس بي سور 2 مزيان. كوسينوس بي سور 2 هي 0 تبقى اي وسينوس بي سور 2 هي 1. سينوس بي سور 2 هي 1. 1 في اي هي شحال؟ هي اي. دونك ne vous en faites pas. حتى اكسبونونسيال اي تيتا راه اون بو لا كالكولي وهذه غادي
غتولي عندها une forme algébrique. D'accord? Elle a une forme algébrique. Je vais remplacer exponentielle i θ par sa forme algébrique et faire le calcul. D'accord? احنا نديروها هنا. هنا اش قال لك؟ B l'image de A déterminant la fixe du point B l'image de A par la rotation de centre oméga et d'angle θ. ديما application هذه. Certainement. Soit la translation, soit la montée, soit la rotation. Donc, je vais dire, ديما l'image نعوضها فين؟ في امبريم هي الاولى هي اللي كتكون على اليسار. دونك à la place de z امبريم اش غتولي؟ alors ولكن سي لا ميم روتاسيون. الا تبدلت لا روتاسيون راه كلشي فا شونجي. هذه خدمه الراس هذيك الساعه تكتب لها هذه ديالها عاد تعوض غير حيت خدامين بلا ميم روتاسيون. دونك شنو قلنا هنا؟ شنو بغيت ندير؟ وي هنايا اش قلنا؟ à la place de z imprime, alors, donc c'est alors, zb égale exponentielle i, شحال θ, pi demi, la forme exponentielle, zm, هذا هو le point اللي كنبغي ندير ليه l'image ديالو، donc فينا هو le point A, donc za moins z oméga, oméga, plus 7 oméga. Et je vais remplacer chaque terme par sa vraie valeur. Donc, exponentielle i pi demi أنا حسبتها هنايا، إلا عطاوك على 3 سيتي يحسبها بنفس الطريقة. دونك هي شحال؟ هي i. دونك هي i فاكتور. ZA هي شحال؟ هي 1 plus i moins z oméga moins i. ياك زد ا هي 1 بلس اي موان اي ياك بلس زد اوميغا هي شحال؟ هي موان اي مع بلس كتبها سيدي ماشي مشكل. دونك اي ياك 1 اي بلس اي هي 1 بلس 2 اي ياك هي موان اي نشاط اي فوا 1 هي اي اي فوا اي هي اي كاري هي موان زان على 2 هي موان 2 موان اي ياك تمشي اي مع موان اي يبقى لا فيكس دو زد بي هو شحال؟ هو موان 2. داكور؟ دونك الا لاحظتوا معايا واخا كان كيبان لكم بان لي ترانسفورماسيون بلان هو شي حاجه اللي صعيبه، ولكن الله عليكم ملي شفتوا لا فيديو مزيان وشفتوا لي ديتاي مزيان راه اون سامبليفي لا نوسيون ولات كتبان شي حاجه على بورتي. ونتمنى تو الموند يكون فهم مزيان والسلام عليكم.